اختي جيهان، اش هاد الاناقه، اش هاد القفيطنات، اش هاد الموديلات. شوفوا ليا الموديل ثاني ديال هاد القفطان، كيبقى نفس الثوب غير هذا بال col هكا officier كيجي هكا طالع، الكميمات راه كيجيو هكا عراضين وكيجي ما شاء الله زوين تا هو في اللبسه، كيجي مع الحزام. بغيتي تلبسيه محزوم بغيتي تلبسيه يعني بلا حزام. شوفوا ليا القفطان كيف تيجي في اللباس، شوفوا ليا هاد ال bleu jean كيف جا، تبارك الله ما شاء الله. تا هو فيه فتاحي في الجناب، تبارك الله ما شاء الله. les couleurs اللي فيه هاد ال rose bébé، اييه، فيه هاد الباع، فيه ال bleu jean اللي déjà لابسه انا، فيه هاد ال rose مخدوم هكا بال bleu roi وال noir. يا سلام، شوف لي ال noir سيد الالوان ما شاء الله، اللوينات كلهم صراحة كيحمقوا، الموديل غزال تبارك الله. لا القفطان الموديل الاول اللي شفنا ولا هذا اللي بالحزام، هذا الموديل ديالو كيف ما كتشوفوا مخدوم هكا، الخدمة ديال المعلم طالع بال col كيف ما كتشوفوا، جا انيق بزاف. شوفوا ليا les manches حتى هما كيف دايرين، وفيه حتى هذا ما شاء الله. يا سلام. بالنسبة لشي عروسه حنة، الحنة ضريب الصداق تبارك الله، خطوبه، والثمن جد مناسب 130 درهم باش.